مجموعات الأسماء. علم الأسماء هو علم نوراني حاملا لأسرار المتغير في أسرار الأسماء، الحامل لسر الأمر، القائم على سر النور النوراني للأسماء، الحامل لسر النور المتكون في خلايا الأحرف، الحامل لسر الأسماء، الحامل في طياته أسرار العلم المسطر بالسر في دوائر الطول والعرض والمراسم النورانية الحاملة لسر النور السماوي، والمقسم إلى مجموعات، وهي مجموعة أسرار القمر الحاملة لسر الأسماء القمرية، الممنوح بسر نور القمر، المحمول بالسر النوراني الحامل لسر القمر. مجموعة الشمس المجموعة في سر الطيف النوراني الحامل لسر الشمس، مجموعة نور الشمس المحرقة، ارتكاز نور الشمس في مواسم الأنوار الملتهبة بشعاع الشمس الحامل نور الأسماء الحامل لسر نور الشمس المحرقة بسر النور الحارق. المجموعة المائية المؤثرة على موجات النور البارد الكريم الحامل لسرايا النجوم الملتحم بالنجم المحوري الحامل لسر أسرار الأنوار الحامل لسر الأسماء المائية الحامل لسر نور النجم المحوري المتوسط. مجموعة النجوم المتوسطة السابحة بالأرواح للملكوت وحاملة لأسرار الليل المتوسط لحمل أسرار النور المجموعة الحاملة لسر الطيف النوراني في مجرى السر النوراني، سر تقديس الأرواح السابحة في مجرات النوراني الحاملة للسر. مجموعة النور المقسم في أبراج النور الحامل لسر النور المسري في سماء الأسماء التي تحت نطاق سر الأسرار المسطورة بين سماء النور وسماء العلم، الحاملة لسر نور الأسماء الحاملة لسر الأسرار المسطرة بالعلم الغيبي المحمول تحت نطاق السر، النور الساري في آفاق النور المتجوهر بسر الأسماء الحامل لسر الأسماء المتقدسة بسر الأسماء الحاملة للنور المقدس في سر القدوس. المجموعة الترابية الحاملة لسر الأسماء الحاملة لأسرار المعادن المتوجة بتاج النور المرسل إليها من طاقة نور النجم بتدريج منحنى السر النوراني لسماء السر، القائمة على أسماء الأحرف الترابية القائمة بسر الجوهر الحامل لأسرار المعادن، وتعريف كل معدن بما يحمل من أسرار أيديولوجية المعادن ما فيها من سر حروف النورانية الساحبة المسحوبة بأسرار المعادن. مجموعة أسرار الأسماء الحاملة لسر الجبال والرموز المنقوشة على قمم الجبال الحاملة لسر النور الحامل لسر الأسماء والحامل لسر الجبال الراسية الحامل لسر النور الحامل لسرها، الملك الحارس المحروس لمجموعة الجبال الملك رقيائيل الحامل لسر الجبال والحامل لأسرار ما بداخل الجبال من أسرار، وهو الموكل بالحفظ على أسرار أسماء المجموعة الموكلة بأسرارها الجبال. مجموعة الأسماء الحاملة لسر المياه الحامل لسرها الملك الموكل بها وهو الملك سمسيائيل الموكل بالمياه، وسر الأسماء الحاملة لسر جريان المياه بها وهي أسماء مجموعة النور النوراني للمياه، والمحيطات الموكل بها الملك سمسيائيل الممنوح سر تحريك المياه، والمأذون له من الملك الموكل بالمياه والهواء هو الملك إسرافيل الحامل لسر الفيضانات. مجموعة مفاتيح الأرض التي يحملها الملك درديائيل الحامل لمفاتيح سر الأرض المحمول على مجموعة أسرار الأسماء القائمة على سر النور الممنوح لسر مفاتيح الأرض الحاملة لسر النور المظلول بعلامات السر النوراني الحامل لسر النور القائم على سرها الملك درديائيل الموكل بمفاتيح الأرض الحامل لسر الأسماء الفاتحة لمفاتيح الأرض الحاملة لسر نور الأسماء. مجموعة الأسماء الحاملة لسر القدرة في ظل النور النوراني للقدرة الإلهية الحامل سر عرش النور المليك المقتدر
الحامل لسر نور القدرة الإلهية، الحامل لسر النور النوراني، الحامل لذلك السر النوراني الموهوب لسر القدرة الإلهية، الحامل لسر الأسرار النورانية القدسية المتقدسة من نور الحق، الجامع لسر عظمة الحق، المتجلي بسر هذه الأسماء على الأرواح، الحامل لسر نور الذات الشريفة، المحمول بسر النور النوراني لسر ذلك الأسماء، المتوج بتاج القدرة الإلهية، والحامل لسرها الروح الأمين. مجموعة الأسماء الحاملة لسر الأنوار القدسية، المسطرة بسر النور، الحامل لسر سماء النور الغيبي، الحاملة لسماء سر الأسماء المتوجة بسر حملة أمانة السماوات العلى، المتجوهرة بالأسرار الحامل لسرها الملك ميكال، المتوج بتاج سر النور، الحامل لسر نور العلم، الممنوح من سر المعلم النوراني، الحامل لظل ذلك الأسماء السماوية، القائم على علم النور النوراني، الممنوح بسر ذلك النور، الحامل له ذلك الملك لسر المعلم النوراني، القائم بسر علم المعلم النوراني، المنشق بالأسرار، الحامل لسر ذلك النور، المتوج بالعلم النوراني، القائم بتعليم الغيب المتغيب في سر نور الأنوار القدسية، الحامل لأسرار ذلك العلم الممنوح من شجرة العلم النوراني، الممدودة بالأسرار من المعلم النوراني، الذي يلقي هذا العلم على طريق التلقي العظيم، الحامل لسر الأسرار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد القائم على نور علم أسرار الأسماء وطبائعها وخاصية كل اسم في مجال النور السرمدي الحامل لسرها.